الانسان اللي بغى يدير واحد التامين مع سيدي ربي عمره ما توقع له شي حاجة هو السخاء. الا كان سخي عمره ما يتصاب بشي فاقه في الحياة ابدا. السخاء كيولي الماء عندك بحال الشلال، كتسمع ليه الصوت، كتسمع الصوت والناس كيدعيو معاك، عمر ما توقع لك شي حاجة، حيت الا طلقتي يديك سيدي ربي كيطلق عليك الخير. وبسط اليد في الخيرات، اليد البيضاء في الخير كتحبس المصائب، لان الحسنات يذهبن السيئات. الحسنات هما الصدقات والسيئات هما المصائب ديال الدهر ماشي الذنوب. كيمسحوا لك الذنوب وكيردوا عليك المصائب. علاش كيقول لك راه الصدقة كترد البلا والباس؟ كيقولوا ديالنا الدارجة الصدقة كترد فعلا، لان كترد البلاء اللي الانسان ابتلي بشيء غادي يجيه، او البأس شي مشكل شي مصيبة كتردها الصدقة، وخاصة اذا كانت صدقه. حنا تكلمنا على الصدقة ماشي هي النفقة، كل صدقه نفقه وليست كل نفقه. النفقة هي كتعطي بليد، اما الصدقة تكون ممزوجه مع الصدق، كتخرج من القلب، فسمي فلان يتصدق. وكاين وجات بالتشديد يصدقوا، يصدقوا كبر. ولذلك الانسان ملي كيبغي يموت كيقول ولا اخرتني الى اجل قريب لا اصدق، ما قالش لا اتصدق، لا.